آية، كيفك؟ ورجيني هاي مراي؟ لا، هذا فيديو. هذا أهبل. شفتهم ماشي على البحر. كان ماشي بالبحر، صح. كان يوقع هاي. كان واقع بالمي وما حدا عرف يطوله، صح؟ صح. أهبل. كان يوقع على المي وما حدا يعرف يطوله. حدا يساعده ومش قادرين، صح؟ أنت تعرفي تساعديه لو وقع بالبحر؟ لا، أنا ما بحب حدا أساعده أنا بالبحر، بخاف أنا جوا كمان مثله. طيب. هلا هدول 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 شو هدول التراب؟ ها؟ طلعت طلعنا أحلى. حلو، صح؟ لا، هدول جوا. حلو البحر. شو هو؟ هذا بحر ما حلو. اللي بغرق جوا، اللي بغرق جوا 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 جوا. شو بصير؟ اللي بغرق جوا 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 كثير. جوا كثير؟ شو بيصير؟ بصير ما حدا بيعرف يطولني لأنه بيحرك. لأنه إيش؟ إنه ما بيعرف حدا يطولني لأنه بيحرك. إيش بيصير؟ بإيش؟ ما لأنه هو بيتحرك، ما بيقدر حدا بيتحرك. يساعدني. بيتحرك. البحر بيتحرك؟ كيف البحر جوا. هو هاي اجت المي. شايفة؟ حلو، صح؟ من اجت؟ ها؟ من اجت؟ اجت من البحر. من البحر هناك؟ بحر من جوا. من جوا؟ من الجوا. حلو، صح؟ أنا ما بحبه. تحبيه؟ أنت مش ما بتحبيه، أنت خايفة منه. إيه؟ أنت خايفة منه، صح؟ ما بخوف البحر. ليه بتخافي؟ أنا جنبك. بطلع عليه. هو بحبك البحر. إيه؟ البحر بحبك أصلا. ليه؟ لأنك حلوة. أنا بحب. أوه، إجت المي. ماما. ماما. إيش بابا؟ ماما. راحت خلص، راحت. إيه، طلع في ناس جوا. شايفة ما أحلاهم من جوا؟ هدول، هدول، شوفي هدول جوا البحر مو خايفين. هاي شايفة؟ ما بخوف، ما بخوف. عادي عادي، بالعكس. استرخي استرخي، مدي اجريكي وخدي راحتك. Enjoy your time. صح؟ شو؟ استمتعي بوقتك. ماما. اجت مي، اجت مي. بابا ما بخوف، هذا ما بخوف. حتى لو اجت مي ما بتخوف. لو اجت مي انا برجعها على البحر. كيف؟ هيك بعملها هيك. مش انا دايما بسبح في البحر؟ كيف بتعملها؟ هيك. انت اذا اجت المي انا بقولها هيك بترجع. اصلا حلوة مية البحر. ايه؟ بدي ارجع. وين ترجعي؟ بفندقنا. ما احنا بفندقنا. بدي ارجع كفتنا. لا لا، هون احلى. انت من ايش خايفة؟ من البحر؟ البحر ما بخوف. خلص اقول له ما يجي، اقول له ضلك بعيد يا بحر. خلص يا بحر ما تيجي عند آية، آية ما بتحبك. احنا بنحبك وانت بعيد بس، صح؟ بو. خلص البحر قال ما حيجي. انا البحر قال لي ما حيجي وقال لي انبسطوا. ايه؟ قال لي انبسطوا اقعدوا طلعوا علي وما راح اجي اضربكم. طلع طلع العصفور. شايفه هذا؟ هذا ما بيخاف من بحر، ما بيخاف. شايفه عصفور ما بيخاف، والناس هذول ما بيخافوا، ما في حدا بيخاف من البحر. ليش العصفور بيطير اسرع من البحر؟ العصفور بيطير اسرع من البحر؟ كيف يعني العصفور بيطير اسرع من البحر؟ طلعي ما احلى البحر، طلعي حلو. طلعي نحكي مع ماما بدها تيجي معانا هون عشان تشوف البحر الحلو. احكي معاها اقول لها تعالي بحر كثير حلو. تعالي.